ما تحاولش انك تدخل على عصافيرك فجأة مرة واحدة في البلكونة مثلا. فتحت الباب، هم اول ما انت تفتح الباب هم عارفين ان انت داخل، لان هم بياخدوا على صوت الباب. وهتلاقي حتى اول ما هتفتح الباب من قبل ما تدخل هتلاقي عصافيرك بدأت تطلع صوت. تدخل بالراحة واحدة واحدة، تدخلش عليهم مرة واحدة وتفاجئهم. تبص تلاقي العصافير عملت لها ذعر وبدأت انها تطير في القفص وتخبط بجناحاتها، وممكن تتعور، وممكن الأنثى تقوم من على البيض لو هي راقدة. بتمشي واحدة واحدة بالراحة، لأن هما بيجي لهم ذعر من الموضوع ده بالذات لو بالليل. وحاول يكون في ضوء خافت بالليل زي ضوء القمر، سهرايه كده حاططها في البلكونه علشان خاطر ما يبقاش ضلمه جامد عليهم، ولو انت دخلت بالليل او اي حد دخل ما يحسوش بالذعر. ما تنساش تصلي على الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.